كبرنا بهدوء، كبرنا لدرجة أننا لم نعد نبحث عن أصدقاء جدد أو حتى على أشخاص يحبوننا ونحبهم. توقفنا عن مجادلة بعض الأشخاص حتى وإن كنا على صواب، لأننا نعلم أنه لا جدوى من النقاش. أصبحنا نترك الأيام تثبت صحة كلامنا. كبرنا لدرجة أنه ما عدنا نتحدث مع أحد عما يحدث معنا ولا عما يؤلمنا. أصبحنا نداوي جراحنا بأنفسنا. كبرنا وأصبحنا نفرح بصمت ونبكي بصمت ونضحك بابتسامة، ولم نعد نتأثر بمعسول الكلام. أصبحنا نريد أفعالا من القلب. كبرنا وأصبحنا نحزن لأبسط شيء ونفرح لأبسط منه. كبرنا وعرفنا أن المظاهر خداعة، وتعلمنا أنه ليس كل ما يلمع ذهبا وإن حبل الكذب قصير. أصبحنا نعرف من يضحك علينا بل ونتركه يصدق نفسه بأنه استغفلنا. أصبحنا نعرف متى نسامح ولا ننتقم، ومتى ننتقم ولا نسامح. وتعلمنا ألا ننتظر أي شيء من أحد، وحتى إن كان الأقرب إلينا، ولا نتأمل بأحد، بل تعلمنا كيف نكتفي بأنفسنا. وتعلمنا متى نثق وبمن نثق. كبرنا، نعم نعم كبرنا، كبرنا بهدوء.